كنت تارك امل، يعني خليني اقول لك 2% انه نحن نرجع لبعض. بعدين انا بحياتي ما كنت متوقع اتجوز امارات. عم تنام انت وياها بنفس الفرشة، عم تاكل.